بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث صل على محمد وآله خلصنا من النار يا رب يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا غنيم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشأ السحاب الثقال يا من هو شديد المهار يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء من خشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من غامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبح الرعد بحمده، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والغضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع، يا رافع يا صانع، يا نافع يا سامع، يا جامع يا شافع، يا باسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. منم که عمری در اشتباهم، منم که عمری در اشتباهم، مرانم از در که بی پناهم، مرانم از در که بی پناهم، بیا بگذر تو از گناهم. الهی یا صانع كل مسموع، یا خالق كل مخلوق، یا رازق كل مرزوق، یا مالک كل مملوک، یا کاشف كل مکروه، یا فارج كل محموم، یا رائم كل مرحوم، یا ناصر كل مخذوم، یا ساتر كل معیوب، یا ملجأ كل متروک. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من
من النار يا رب. يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياثي عند كربتي، يا دليلي عند حيرتي، يا غنائي عند افتقاري، يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، يا مقلب القلوب، يا طبيب القلوب، يا منور القلوب، يا أنيس القلوب، يا مفرج الهموم، يا منفس الغموم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل، يا دليل يا غبيل، يا مديل يا معين، يا مغيل يا مهين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا دليل المتعيرين، يا قياس المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا أمن المؤمنين، يا راغم المساكين، يا ملجأ العاصين، يا غافر المذنبين، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا العفو والغفران. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مؤمن يا ممكن يا مزين يا مؤلن يا مغسل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. در این دل شب تو دل نبازی منم فقیر و تو بی نیازی منم پریشان تو چاره سازی الهی الله یا فارج الهم یا کاشف الغم یا غافر الذنب یا قابل التوب یا خالق الخلق یا صادق الوعد یا موفی العهد یا عالم السر یا فالق الحق یا رازق الانام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا مليك يا حفي يا رضي يا ذكي يا بديع يا قوي يا ولي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أظهر الجميل يا من ستر الغبي يا من لم يؤاخذ
الصيد بالجريرة يا من لم يهتك الصيد يا أديم الأب يا حسن التجاوز يا باسط المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيئة سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم الأبرار يا مبيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب به این فراز که مرسی خیلی دوست دارن خودشونو کنار بیت الله الحرام ببینن اونا که آرزو دارن امشب بگیرن خدایا تو را قسمت می‌دهیم به آقا امیرالمؤمنین سفر بیت الله الحرام رو نصیب و روزی همه اونهایی که عاشق این سفر میخوان بیان اونجا کنار بیت الله الحرام خودشونو در اون سرزمین وحی ببینن. خدایا قسمت و روزی همه این سفر رو بفرما. یا رب البیت الحرام یا رب الشهر الحرام یا رب البلد الحرام یا رب الرکن والمقام یا رب المشعر الحرام یا رب المسجد الحرام یا رب الحل والحرام یا رب النور والظلام یا رب التحیت والسلام یا رب القدرت فی الانام. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين
یا اکرم الاکرمین. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا عماد من لا عماد له، یا سند من لا سند له، یا ذخر من لا ذخر له، یا حرز من لا حرز له، یا غیاث من لا غیاث له، یا فخر من لا فخر له، یا عز من لا عز له، یا معین من لا معین له، یا انیس من لا انیس له، یا امان من لا امان له. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. اللهم انی اسألك باسمك یا عاصم و یا غائب، یا دائم و یا راغب، یا سالم و یا راکب، یا عالم و یا قاسم، یا قابض و یا باسط. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. خدای منم که عمری تباه دارم، منم که روی سیاه دارم. شب مناجات خدای منم که عمری تباه دارم، منم که روی سیاه دارم، به قدر کوهی گناه دارم، به قدر کوهی. اومدن چه کنن؟ الهی العف الهی العف، یا عاصم من استعصم، یا راحم من استرحم، یا غافر من استغفر، یا ناصر من استنصر، یا حافظ من استحفظ، یا مکرم من استکرم، یا مرشد من استرشد، یا صریخ من استصرخ، یا معین من استعان، یا مغیث من استغاث. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. خدایا تو را قسمت میدم به آبروی امیرالمؤمنین همه ما رو امشب مورد رحمت خودت قرار بده. یا عزیزا لا یضام، یا لطیفا لا یرام، یا قیوما لا ینام، یا دائما لا یفوت، یا حیا لا یموت، یا ملکا لا یزول، یا باقیا لا یفنا، یا عالما لا یجهل، یا صمدا لا یتم، یا قویا لا یضعف. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. اللهم انی اسألك
باسمك یا احد و یا واحد یا شاهد و یا ماجد یا حامد و یا راشد یا باعث و یا وارث یا ضار و یا نافع. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا اعظم من كل عظیم یا اکرم من كل کریم یا ارحم من كل رحیم یا اعلم من كل علیم یا احکم من كل حکیم یا اقدم من كل قدیم یا اکبر من كل کبیر یا الطف من كل لطیف یا اجل من كل جلیل یا اعز من كل عزیز. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا کریم الصف یا عظیم المن یا کثیر الخیر یا قدیم الفضل یا دائم اللطف یا لطیف السن یا منفس الکرب یا کاشف الضر یا مالک الملک یا قاضی الحق یا من هو فی عهده وفی یا من هو فی وفائه قوی یا من هو فی قوته علی یا من هو فی علوه غریب یا من هو فی قربه لطیف یا من هو فی لطفه شریف یا من هو فی شرفه عزیز یا من هو فی عزه عظیم یا من هو فی عظمته مجید یا من هو فی مجده حمید. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. اللهم انی اسألك باسمك یا کافی یا شافی یا وافی یا معافی یا هادی یا داعی یا قاضی یا راضی یا عالی یا باقی. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا من كل شيء خاضع له یا من كل شيء خاشع له یا من كل شيء كائن له یا من كل شيء موجود به یا من كل شيء منيب إليه یا من كل شيء خائف منه یا من كل شيء قائم به یا من كل شيء صائر إليه یا من كل شيء يسبح بحمده یا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب. یا من لا مفر الا الیه یا من لا مفزع الا الیه یا من لا مقصد الا الیه یا من لا منجا منه الا الیه
یا من لا یرغب الا الیه یا من لا حول ولا قوة الا به یا من لا یستعان الا به یا من لا یتوکل الا علیه یا من لا یرجى الا هو یا من لا یعبد الا هو سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا خیر المرحوبین یا خیر المرغوبین یا خیر المطلوبین یا خیر المسئولین یا خیر المقصودین یا خیر المذکورین یا خیر المشکورین یا خیر المحبوبین یا خیر المدعوین یا خیر المستانسین سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب به روز محشر ز رو سیاهی تمام عضوم دهد گواهی موقعی که دیگه مهر میزنند این لبها اعضا و جوارح به سخن میاد خدا رحمم کن به روز محشر ز رو سیاهی تمام عضوم دهد گواه به جز تو نبود مرا پناهی به جز تو نبود مرا پناهی کیه دامن و نجاتم بده ببین علی چی میگه در فرازی از دعای کمک میخونیم الهی و ربی من لی غیرو به جز تو نبود مرا پناهی الهی الله الهی الله الهی اللهم انی اسألک باسمك یا غافر یا ساتر یا قادر یا قادر یا فاتر یا کاسر یا جابر یا ذاکر یا نادر یا ناصر سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من خلق فسوا یا من قدر فهدا یا من یکشف البلوا یا من یسمع النجوا یا من ینقذ الغرقا یا من ینجی الهلکا یا من یشفی المرضا یا من اضحک و ابکا یا من امات و احیا یا من خلق الزوجین الذکر والانثى سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب
يا من في البر والبحر سبيل يا من في الآفاق آيات يا من في الآيات برهان يا من في الممات قدرة يا من في القبور عبرة يا من في القيامة ملك يا من في الحساب عيبة يا من في الميزان قضاء يا من في الجنة ثواب يا من في النار عقاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتعيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في أفه يطمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا غريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مصيب يا مجيب يا خبير يا بصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أغضى من كل قبيل يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرأف من كل رؤوف سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا غالبا غير مغلوب يا صانعا غير مسلوب يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا غريبا غير بعيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا
یا نورا لیس کمثله النور سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من عطاؤه شریف یا من فعله لطیف یا من لطفه مقیم یا من احسانه قدیم یا من قوله حق یا من وعده صدق یا من عفوه فتح یا من عذابه عدل یا من ذکره هول یا من فضله امین سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسألك باسمك یا مسهل یا مفسر یا مبدل یا مضلل یا منزل یا منبر یا مفضل یا مجزل یا ممهل یا مجمل سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب تو هم کریمی خدای من تو هم کریمی تو هم مجیری چه می شود تو بپذیری گناه ما را ندیده گیری گناه ما را ندیده گیری الهی یا من یرا ولا یرا یا من یخلق ولا یخلق یا من یهدی ولا یهدا یا من یحیی ولا یحیا یا من یسأل ولا یسأل یا من یطعم ولا یطعم یا من یجیر ولا یجار علیه یا من یغنی ولا یقضى علیه یا من یحکم ولا یحکم علیه یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا نعم الحسین یا نعم الطبیب یا نعم الرقیب یا نعم الغریب یا نعم المجیب یا نعم الحبیب یا نعم الکفیل یا نعم الوکیل یا نعم المولا یا نعم النصیر سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا سرور العارفین یا من المحبین یا انیس المریدین یا حبیب التوابین یا رازق المقلین یا رجاء المذنبین یا قرة عین العابدین یا منفسا عن المکروبین یا مفرجا عن المغمومین یا اله الاولین والآخرین سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا
من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا مغيثنا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب السهار والغفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلام والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغ إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداء يا من لا ترد العباد غداء يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهواء والفضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات العلى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من في السماء عظمته يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء دلائله يا من في البحار عجائبه يا من في الجبال خزائنه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر كله يا من أظهر
في كل شيء لطفا يا من أحسن كل شيء خلقا يا من تصرف في الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا حبيب من لا حبيب له يا طبيب من لا طبيب له يا مجيب من لا مجيب له يا شفيق من لا شفيق له يا رفيق من لا رفيق له يا مغيث من لا مغيث له يا دليل من لا دليل له يا أنيس من لا أنيس له يا راهم من لا راهم له يا صاحب من لا صاحب له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب زبار عصیان قدم خمیده زمین کنم گل به اشک دیده خدای من ببین که کارم کجا رسیده تا بیام در خونه تو ناله سر بدم دست گداییمو به سوی تو بردارم فریاد بزنم الهی یا کافی من استکفا یا عادی من استهدا یا کالع من استکلا یا راعی من استرا یا شافی من استشفا یا قاضی من استغضا یا مغنی من استغنا یا موفی من استغفا یا مقوی من استغوا یا ولی من استولا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتب يا سابق يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من خلق الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الذل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يعلم مراد المريدين يا من يعلم ضمير الصامتين
یا من یسمع انین الواهلین یا من یرا بکاء الخائفین یا من یملک حوائج السائلین یا من یقبل عمر التائبین یا من لا یصلح عمل المفسدین یا من لا یضیع اجر المحسنین یا من لا یبعد عن قلوب العارفین یا اجود الاجودین سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا دائم البقا یا سامع الدعا یا واسع العطا یا غافر الخطا یا بدیع السما یا حسن البلا یا جمیل الثنا یا قدیم الثنا یا کثیر الوفا یا شریف الجزا سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسألک باسمک یا ستار یا غفار یا قهار یا جبار یا صبار یا بار یا مختار یا فتاح یا نفاح یا مرتاح سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من خلقنی و سوانی یا من رزقنی و ربانی یا من اطعمنی و سقانی یا من قربنی و ادنانی یا من عصمنی و کفانی یا من عفتنی و کلانی یا من اعزنی و اغنانی یا من وفقنی و هدانی یا من آنسنی و آبانی یا من اماتنی و احیانی سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من یحب الحق بکلماته یا من یقبل توبة عباده یا من یحول بین المرء و قلبه یا من لا تنفع الشفاعة الا باذنه یا من هو اعلم بمن ضل عن سبیله یا من لا معقب لحکمه یا من لا راد لقضائه یا من انقاد كل شيء لأمره یا من السماوات مطویات بیمینه یا من یرسل الرياح بشرا بین یدی رحمته سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من جعل الارض مهادا یا من جعل الجبال اوتادا یا من جعل الشمس سراجا یا من جعل القمر نورا یا من جعل الليل لباسا یا من جعل النهار معاشا یا من جعل النوم سباتا یا من جعل السماء بناء یا من جعل الاشیاء ازواجا یا من جعل النار مرصادا
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا مني يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. خسته دل آمدم روی سیاهی دارم خدای من، کمر خم شده از بار گناهی دارم، بس که اندوه گرفته است دلم را یارم، در حریمت بنگر ناله و آهی دارم. الهی علم یا حیا قبل كل حی یا حیا بعد كل حی یا حی الذی لیس کمثله حی یا حی الذی لا یشارکه حی یا حی الذی لا یحتاج الی حی یا حی الذی یمیت كل حی یا حی الذی یرزق كل حی یا حیا لم یرث الحیاة من حی یا حی الذی یحیی الموتى یا حی یا قیوم لا تأخذه سنة ولا نوم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له ذكر لا ينسى يا من له نور لا يطفى يا من له نعم لا تعد يا من له ملك لا يزول يا من له ثناء لا يحصى يا من له جلال لا يكيف يا من له كمال لا يدرك يا من له قضاء لا يرد يا من له صفات لا تبدل يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا غاية الطالبين يا دهر اللاجين يا مدرك الهاربين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك
شفیق و یا رفیق یا حفیظ و یا معین یا مقیت و یا مقیس یا معز و یا مذل یا مبدع و یا معید سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من هو احد بلا ند یا من هو فرد بلا ند یا من هو صمد بلا یا من هو وتر بلا کی یا من هو قادم بلا ند یا من هو رب بلا وزیر یا من هو عزیز بلا ذل یا من هو غنی بلا فقر یا من هو ملک بلا یا من هو موصوف بلا شبیه سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من ذکره شرف للذاکرین یا من شکره فوز للشاکرین یا من حمده عز للحامدین یا من طاعته نجات للمطیعین یا من بابه مفتوح للطالبین یا من سبیله واضح للمنیبین یا من آیاته برهان للناظرین یا من کتابه تذکرة للمتقین یا من رزقه عموم للطائعین والعاصین یا من رحمته قریب من المحسنین سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من تبارک اسمه یا من تعالی جده یا من لا اله غیره یا من جل ثناؤه یا من تقدس اسماؤه یا من یدوم بقاؤه یا من العظمة بهاؤه یا من الكبرياء رداؤه یا من لا تحصى له یا من لا تعد نعماؤه سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم انی اسألك باسمك یا معین و یا امین یا مبین و یا متین یا مکین و یا رشید یا حمید و یا مجید یا شدید و یا شهید سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا ذا العرش المجید یا ذا الغوث السدید یا ذا الفعل الرشید یا ذا البطش الشدید یا ذا الوعد والوعید یا من هو الولی الحمید یا من هو فعال لما یرید یا من هو قریب غیر بعید یا من هو علی کل شیء شهید یا من هو لیس بظلام للعبید سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من لا
له ولا وزیر یا من لا شبیه له ولا نظیر یا خالق الشمس والقمر المنیر یا مغنی الباس الفقیر یا رازق الطفل الصغیر یا راحم الشیخ الکبیر یا جابر العظم الکثیر یا عصمت الخائف المستجیر یا من هو بعباده خبیر بصیر یا من هو علی كل شيء قدیر سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا ذا الجود والنعم یا ذا الفضل والکرم یا خالق اللوح والقلم یا بارئ الذر والنسب یا ذا البأس والنقم یا ملهم العرب والعجم یا کاشف الضر والألم یا عالم السر والهمم یا رب البيت والحرم یا من خلق الاشیاء من العدم سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا ظاهر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من انعم بتوله یا من اکرم بجوده یا من جاد بلطفه یا من تعزز بقدرته یا من قدر بحکمته یا من حکم بتدبیره یا من دبر بعلمه یا من تجاوز بعلمه یا من دنا فی علوه یا من علا فی دنوه سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من یخلق ما یشاء یا من یفعل ما یشاء یا من یهدی من یشاء یا من یضل من یشاء یا من یعذب من یشاء یا من یغفر لمن یشاء یا من یعز من یشاء یا من یذل من یشاء یا من یصور فی الارحام ما یشاء یا من یختص برحمته من یشاء سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب یا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا یا من جعل لكل شيء قدرا یا من لا يشرك في حكمه احدا یا من جعل الملائكة رسلا یا من جعل في السماء بروجا یا من جعل الارض قرارا یا من خلق من الماء بشرا یا من جعل لكل شيء امدا یا من احاط بكل شيء علما یا من احصى كل شيء عددا
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا بر يا صمد يا سرمد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير معروف ورب يا أفضل معبود وبر يا أجل مشكورا شكر يا أعز مذكورا ذكر يا أعلى محمودا ومد يا أقدم موجودا تلب يا أرفع موصوفا غسل يا أكبر مقصودا غسل يا أكرم مسؤولا سؤال يا أشرف محبوبا أولاد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا حبيب الباكين يا سيد المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مبدأ الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من ألا فقهر يا من ملك فقدر يا من بتنا فخبر يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تهفيه الفكر يا من لا يدرك بالبصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ يا ضارع يا باذخ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم النعمة إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموتى إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
يا معين الضعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا غافر الأرضاء يا رافع السماء يا أنيس الأسفياء يا أبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا كافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يغضب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مكرم يا منعم يا موتي يا مغني يا مغني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أول كل شيء وآخره يا إله كل شيء ومليكه يا رب كل شيء وصانعه يا بارئ كل شيء وخالقه يا قابض كل شيء وباسطه يا مبدئ كل شيء ومعيده يا منشئ كل شيء ومقدره يا مكون كل شيء ومؤمله يا محيي كل شيء ومميته يا خالق كل شيء وبارسه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير آمد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داع ومدعو يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وأنيس يا خير صاحب وجليس يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استحفظه رقيب يا من هو بمن رجاه كريم
یا من هو بمن عصانی یا من هو فی عظمته رهیم یا من هو فی حکمته عظیم یا من هو فی احسانه قدیر یا من هو بمن اراده علیم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرقب يا مغلب يا معقب يا مرتب يا مخفف يا مؤذر يا مذكر يا مسخر يا مغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من علمه صادق يا من بعده صادق يا من لطفه ظاهر يا من أمره قالب يا من كتابه محكم يا من غضاؤه قائم يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قدير يا من فضله عميم يا من عرشه عظيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يشغله سونا سام يا من لا يمنعه فعل أنفه يا من لا يلهي قول عن قول يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال يا من لا يحجبه شيء عن شيء يا من لا يبرمه الهاه الملحي يا من هو غاية مراد المريدين يا من هو منتهى همم العارفين يا من هو منتهى طلب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب رسیدیم به آخرین فراز آیه جوشن کبیر انشاءالله که بازم خدا به توان بده عمری بده شبهای قدر دیگری هم درک کنه. خدایا ماه مبارک رمضان و شب قدر رو آخرین شب قدر عمر ما قرار مده. یا حلیما لا یعجب یا جوادا لا یبخل یا صادقا لا یخلف یا وهابا لا یمن یا قاهرا لا یغلب یا عظیما لا یوسف یا عدلا لا یهین یا غنیا لا یا کبیرا لا یصبر یا حافظا لا یغفر سبحانك یا لا اله الا انت سبحانك یا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم صل على محمد وآل محمد